إهانة وعقدة. صحف المغرب تنفجر غضبا بعد صفع الشحات لمحمد الشيبي. هكذا تناولت الصحافة المغربية هذه الحادثة المثيرة للجدل. سلطت المواقع والصحف المغربية الضوء على السلوك غير الرياضي الذي بدر من حسين الشحات لاعب الفريق الأول لكرة القدم بالنادي الأهلي ضد محمد الشيبي مدافع بيراميدز عقب المباراة التي جمعت بين الفريقين مساء يوم الأحد الماضي. واستضاف بيراميدز نظيره الأهلي على ملعب استاد الدفاع الجوي ضمن منافسات بطولة الدوري المصري الممتاز، وفاز السماوي على المارد الأحمر بثلاثية دون رد. وشهدت مباراة الأهلي وبيراميدز اندلاع أزمة بعد إطلاق الحكم صافرة النهاية، حيث وجه حسين الشحات السب والشتم واللطم إلى الشيبي وصفعه على وجهه أمام الكاميرات. واعتذر حسين الشحات لمحمد الشيبي عن التصرف الذي بدر منه في النفق المؤدي إلى غرف خلع الملابس، وبادر إلى تقبيل رأس اللاعب المغربي. لكن كيف تناولت الصحف المغربية واقعة اعتداء حسين الشحات على محمد الشيبي؟ شن موقع البطولة المغربي هجوما حادا على لاعب النادي الأهلي في تقرير بعنوان صفعة الشحات للشيبي بين الإهانة والعقدة رغم الاعتذار. فلماذا لا يقبل الأهلي المصري الهزيمة أمام كل ما هو مغربي، مشددين على أن تصرف لاعبي الأهلي المصري تجاه المغاربة أمر متكرر في الفترة الأخيرة. وذكر الموقع أن الأهلي جدد التساؤلات حول التصرفات اللا رياضية تجاه كل ما هو مغربي، وهذه المرة بلقطة لا أخلاقية من لاعبي حسين الشحات بعد صفعه لمحمد الشيبي الذي كان يحتفل مع زملائه بالانتصار الكبير على الفريق الأحمر. وأشار إلى أن لقطة الشحات تواصل إثارة التساؤلات حول أحقية الأهلي بالدعم الذي يلقاه من مصر والاتحاد الإفريقي، خصوصا أن الفريق لا يكبح جماحه في إثارة التصرفات اللا-رياضية في كل مرة يلتقي فيها بخصوم مغاربة. حسب التقرير ذاته دائما اعتداء لفظي وجسدي. سلطت صحيفة هيسبورت الضوء على الواقع بالإشارة إلى شكوى بيراميدز ضد حسين الشحات بعد اعتدائه اللفظي والجسدي على محمد الشيبي. واقتبست الصحيفة التصريحات التي أدلى بها هاني سعيد المدير الرياضي لنادي بيراميدز، والتي أعلن خلالها تقديم شكوى رسمية ضد الشحات بسبب أفعاله. تهديد بالكسر للشيبي. بينما أبرزت صحيفة سبورت تعليق الشيبي وكشفه تفاصيل ما حدث خلال مباراة الأهلي وبيراميدز، والتي أكد فيها تلقيه تهديدا من الشحات بكسر قدمه. فيما أعاد موقع كورة بريس المغربي نشر فيديو صفع حسين الشحات لمحمد الشيبي، وعلق بعنوان لاعب الأهلي الشحات يصفع المغرب محمد الشيبي على وجهه بعد ثلاثية بيراميدز. يذكر أن النادي الأهلي أصدر بيانا رسميا بتوقيع عقوبة مالية على حسين الشحات بعد السلوك غير الرياضي الذي قام به اللاعب ضد محمد الشيبي. جريدة المنتخب بدورها تطرقت إلى الحادثة في مقال بعنوان إذا أنت أكرمت الشحات تمردا. نعم، كرمك للكريم يرد عليه بالامتنان بأنك تملكه ويعترف لك بجميل الصنع، وكرمك للئيم يقابل بالتمرد، والشحات هنا يعكس صفاته كاملة بتصرفه الأرعن. شحات الكرة المصرية أو رعديدها فاض بما يحمل داخل جوفه. جريدة الصباح بدورها أكدت حسين الشحات لاعب فريق الأهلي المصري يعتقد في كل مباريات فريقه أنه وسط زريبة وليس ملعبا لكرة القدم تحكمها مكبوتاته وعقده النفسية. أليس هو القائل حين أتذكر طفولتي أشرع في البكاء؟ ربما اعتاد الشحات الدصار بملاعب مصر.